في misconception عند a big number of teachers ان ال students they need just to listen to understand, which is not right. انا بيبقى عندي different identities في الكلاس بتاعي, different variables. You have to study differentiation. في طفل ادراكه سمعي, ان هو بيحب story telling, بيحب التيتشر تتكلم كتير, نحكي له قصص كتير. It's very effective for him. Other ممكن يبقى الادراك بتاعه visual, ادراكه بصري, بيحب قوي to play videos, نجيب flash cards, نستخدم posters, document sharings على screen او على البروجيكتور. في other ones يبقوا kinesthetic, ادراكه حركي, تديله حاجه يعملها يركبها يفهم, وده بنعمله كتير في الكلاسز. كان معايا نماذج كده كتير, يعني مش هقول I failed to get them, لكن I reached الليرنينج ستايل بتاع كل طفل. كان في بنت ضعيفه جدا في الريدنج بجد, بدات استخدم لها اللي هي الفوم كيوبس عشان تقرا في بوك ستوري او تقرا فيو لاينز حتى من على البورد. she couldn't. عملت ايه؟ فكرت قلت ممكن تكون هي كينستاريك, بتحب الحاجه تستخدم فيها ايديها, فده يشتغل. جبت لها فوم كيوبس كده, ما شاء الله she read بجد. I got impressed. انا انبهرت ومامتها استغربت جدا. قلت لها ادراك بنت حضرتك كذا, فقالت لي دكتور مش كل الناس اللي بتفهم ده, معظم التيتشرز للاسف, ودي it's a common complaint from parents about ان المدرسين بيشرحوا خلاص. حبايبي you have to study differentiation. شباب you have to study اختلاف, لازم يكون عارف الليرنينج ستايلز المختلفه. ابني او الليرنرز اللي معايا او الترينيز اللي معايا او الستودنتس اللي معايا, ولكل واحد فئه. الليرنرز غير الستودنتس, قلنا قبل كده الكلام ده في الورشه السابقه, غير الترينيز. كل واحد فيهم ممكن يبقى auditory او visual ادراك بصري, او kinesthetic حركي, او even write. تلاقي طالب او متعلم او متدرب يحب يتيك نوتس, يحب يكتب فيفهم, يحب يقرا فيفهم اسرع مما تيتشر تشرح. Teaching is a profession. Teaching is a career. It needs much knowledge to get to your students. مش اشرح وخلاص. هي دي بقى فكرة المدرس او المعلم المتميز. How to distinguish yourself by knowledge. You have to study